الوحدة. الوحدة. تعادل شيش كامل من غير مطعم ابو علي حبيبي. جمال كباب البيتنجان. شوف لي حبيبي، انا جيت على نفر. بس هنا اختلفت عندي الوضعية. اريد صينية مشكل. تؤمر. فدوه لعمرك. الجو بارد والصينيه مشكل، هاي علاجي الوحيد راح يصير. لحم ملفوف. هاي ملفوف. هذا كباب كركوك. انا بعد ما اتحمل هنا. يعني كباب كركوك يعني هش. حلو. يعني ما ينشال بالماء. الحكي على صفحة والتجربة على صفحة، اريد اجرب اني. ابو الدخان باوع، كله على الدخان، كله على الدخان، حتى بور ماكو. هاي الاجنحة. حتى الاجنحة عندنا هشه. اريد صلصه، عندكم صلصه خاصة بكم هم؟ صلصه موجودة مو حبيبي؟ موجودة صلصه هاي جاي خاصة. عليها حبيبي. باوع باوع باوع، ليش سموه ابو الدخان؟ جينا على نفر صارت نفرات. تكت على كباب، قرب لي عليه. باوع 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 على الهشاشه البي. باوع، هاي الخطة ما اريد اعلمها لحد انا، بس راح اعلمها. باوع، شوف حبيبي، طماطايه شوية وتسوي لها هيك بس. باوع، تشوف لو لا؟ وياي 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 اريدك. الاجنحة والصلصه مالتها منين؟ من الشمال. من الشمال. اللحم الملفوفه باحه، ملفوفه بشنو؟ بليه؟ ليه؟ يا اخي هاي خيال، هاي راح تصير عندي. ويلي على الطعم، ويلي على الطعم اللي بيها. تعال باوع كباب البيتنجان، شوفه، شوف كباب مشوي ويا بيتنجان شوي. يا اخي هذا الفيديو اذا طلع ليلي ب3 بالليل انا اموت. عادي، دبس الرمان ويا العرايس، طعمه راح يصير رهيب. لحم عراقي العرايس كله. كلها عراق. كله عراقي. والله رهيبة. باع صدر كله انشال. صار بالمنصور 14 رمضان، بشوف لي السمكة مالته عزل، يعني رسميا عزل. باعه باعه، هاي مو سمكة، لحم غنم والله. باوع منين ما اشيلها تنشال بيدك. بشاي ابو الدخان، اليوم كنت بالمنصور بابو الدخان ب 14 رمضان، مقابل القند، ذاك القند وهذا ابو الدخان. حبيبي تريد توصيل؟ توصيل متوفر عندنا بكل مكان، وهالارقام مال التوصيل الخاصة بهم.